السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نكملو السلسلة ديالنا على لي بروتوكول FHRP. في هاد الحلقة غادي نهضرو على لا كونفيغوراسيون دو بروتوكول HSRP. مي قبل غادي نقادو لادغيساج في لو شيما ديالنا اللي كتشوفو قدامكم. دونك هنايا بالنسبة لورديناتور PC1 غادي نعطيه لادريس 192.168.1.2. لورديناتور PC2 192.168.1.3. بالنسبة للانترفاس ديال الروتور جيجابيت 00 غادي ندخل ليها انترفاس جيجابيت 00 وغادي نعطيها لادريس بلا كوموند اي بي ادريس 192.168.1.254 لو ماسك /24 وندير نو شات داون باش نشعل الانترفاس. غادي نمشي للانترفاس ديال الروتور R1 انترفاس جيجابيت 00 وندير لا كوموند انترفاس جيجابيت 00 وندير اي بي ادريس 192.168.1.253 لو ماسك /24 وندير لا كوموند نو شات داون باش نشعل الانترفاس. دونك مزيان بالنسبه لهذا الريزو هذا. غادي ندوز دابا لو دوزيام ريزو، نبدا ب PC 3 غادي نعطيه لادريس 192.168.2.2. نمشي ل PC 4 وغادي نعطيه لادريس 192.168.2.3. نمشي للانترفاس جيجابيت 01 ديال R1 وغادي نعطيها لادريس بلا كوموند اي بي ادريس 192.168.2.253 لو ماسك /24 وندير لا كوموند نو شات داون باش نشعل الانترفاس. غادي نمشي للانترفاس جيجابيت 01 ديال R2 وغادي ندير لا كوموند اي بي ادريس 192.168.2.254 لو ماسك سي /24 وندير لا كوموند نو شات داون باش نشعل الانترفاس. مزيان. دونك بقى لينا الريزو اللي بين R1 و R2. غادي ندخل لانترفاس جيجابيت 02 ديال R2 وغادي نعطيها لادريس بلا كوموند اي بي ادريس 192.168.0.1 لو ماسك /24 ندير لا كوموند نو شات داون باش نشعل الانترفاس. غادي نمشي لانترفاس جيجابيت 02 ديال R1 وغادي نعطيها لادريس بلا كوموند اي بي ادريس 192.168.0.2/24 نو شات داون باش نشعل الانترفاس. دونك هنا ساليت لادريساج. دونك بالنسبه لي باسخيل عندي دو بوسيبيليتي. بالنسبه لو ريزو 192.168.1.0 يا اما نعطي لادريس 1.253 ولا لادريس 254. دونك هنا غادي نختار باغ اكزومبل 192.168.1.254 اللي هي لادريس ديال لو روتور R2. دونك ندير لا ميم شوز هنايا. بالنسبه لو دوزيام ريزو 192.168.2.0 نقدر نعطيكم باسريل سوا لادريس ديال الانترفاس جيجابيت 01 ديال R1 ولا لادريس ديال الانترفاس جيجابيت 01 ديال R2. دونك هنايا غادي نختار لادريس 192.168.2.253 اللي هي لادريس ديال الانترفاس جيجابيت 01 ديال R1. غادي نعطيها لي دو اورديناتور بيان سور. دونك هنا الا بغيت ندير مثلا ان تيست دو كونيكتيفيتي باغ اكزومبل غادي نختار لو بروتوكول SCMP باش تشوفوا لو باكي مني كيدوز بالضبط. دونك غادي ندير ان بينغ اون طون ريال بعدا. دونك سي بون داز. نديروه دابا اون مود سيمولاسيون دونك اونتر PC1 و PC3. نتبعوا لو باكي كتشوفوا انه كيدوز على R2 حيت هو لا باسخيل باغ ديفو اللي عطانا PC1 و PC2 ومن بعد كيمشي ل PC3 و PC3 كيجاوب كدوز لا ريبونس على R1 حيت R1 هو لا باسخيل باغ ديفو بالنسبه ل PC3 و PC4. لو باكي كيوصل لا ديستيناسيون. غادي نشوفوا هنايا باغ اكزومبل ان بتي بروبليم
اللي هو الا طفينا لانترفاس جيجابيت 00 ديال الروتور R2. اللي غادي يوقع هو ان بي سي 1 و بي سي 2 ما يقدروش يتواصلوا مع لو ريزو اكسترن اللي هو الريزو 192.168.2.0. علاش؟ حيت R2 هو لا باسريل باغ ديفو، و لا باسريل باغ ديفو الي ديكونيكتي. دونك سي بون كيما كتشوفوا ما كاينش لا كونيكتيفيتي. دونك اللي خاصنا نديرو هنايا هو اننا غادي نمشيو لبي سي 1 و بي سي 2 غادي نبدلو فيهم لا باسريل نرجعوها هي R1 باغ اكزومبل اللي لادريس ديالو 192.168.1.253. دونك هنايا غادي دوز لا كومونيكاسيون مزيان. دونك الا عاودنا درنا لو مود سيمولاسيون غادي تشوفوا بان لي باكي غادي يدوزو من R1. المشكل ديال هاد لا سوليوشن انها سي اون سوليوشن مانويل، يعني خصني بيدي غادي ندور على لي بي سي ديال الريزو 192.168.1.0 كاملين بهم وغادي نبدا نبدل في لا باسريل باغ ديفو. وتخيل انه هذيك لا باسريل باغ ديفو اللي عطيتهم اللي هي 192.168.1.253 ما بقاتش اكسيسيبل، ولات لا باسريل اللي اكسيسيبل هي 192.168.1.254. خاصني نرجع عاوتاني ندور على لي بي سي كاملين وغادي نعطيهم بطريقه يدويه لا باسريل اللي هي 192.168.1.254. تخيل ان عندك بزاف ديال لي بي سي وعندك لي باسريل باغ ديفو كل مره كطيح اون انترفاس وكتشعل واحده اخرى. دونك هاد العمليه غادي تكون واحد العمليه مرهقه بزاف. شنو هي لا سوليوشن؟ لا سوليوشن هو اننا نخدموا ان بروتوكول اف اتش ار بي. في هاد الحاله ديالنا غادي نشوفوا لو بروتوكول اتش اس ار بي. كنشكركم على حسن المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.